شوكات. اهلين وليد افندي، شلونك؟ الحمد لله. شو منزلين هلا؟ شو منزلين؟ يا عم تروح عليك افلام تاخذ العقل. مثل شو؟ يعني كينج كونغ. كونغ كونغ هذا حضرانه، شو في غيره؟ هلا قرروا ينزلوا شارلي شابلن واضواء المدينة. ايه والله حلو حلو كثير، ها بدي احضره. شو نعمله؟ لك شو بدنا نعمل؟ لك جاي مشان شو؟ مشان الخلطة اللي قلت لي عليها. ايوه ايوه قلت لي انا عامل لك خلطة تطلع حالك بالمراية تفكر حالك فرانكشتاين. عود عود استناني عود. لك اهلين وليد، اهلين اهلين وسهلين لعيونك. شو شو لك شو؟ لك الله لا يوفقك يا دلال على هالحملة، يا مصيبتك يا ابو شوكة. منين جبت الجريدة؟ من عند شغلي. وين شغلي؟ بالحارة. بالحارة؟ ايه عم يلف. شغلي شغلي. هات عمي بطلنا، روح روح. يا الشغل كله. هاتوا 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 هاتوا. يلا صفية روح، صفية امسك امسك، روح روح. لا تؤاخذنا ان شاء الله، لا تؤاخذنا والله ما انتبهت لك ان شاء الله. هاي بوسه تعال عندي ببلاش ان شاء الله. ان شاء الله. جاي جاي. مرحبا عمي. اهلين اهلين وسهلين. لك ليش عم تصورني ولا؟ انا عم بتصور.